هل سبق وشعرت بسعال لا يفارقك لأسابيع طويلة حتى بعد انتهاء نزلة البرد؟ هذا ما يعرف بالسعال المزمن، وهو علامة لا يجب تجاهلها. فالمشكلة ليست فقط في الإزعاج اليومي أو الأرق الليلي الذي يسببه، بل في الأسباب العميقة التي قد تكمن وراءه. من أبرز هذه الأسباب التهابات مزمنة في الجهاز التنفسي، ارتجاع حمضي يصل إلى الحلق، أو حتى ضعف في المناعة يجعل الشعب الهوائية أكثر عرضة للتهيج. إذا ترك السعال المزمن دون متابعة أو تغيير في نمط الحياة، قد يتحول إلى مشكلة تؤثر على جودة التنفس وتضعف نشاطك اليومي، بل وقد تكون إشارة إلى أمراض أكثر خطورة. لحسن الحظ، هناك خطوات طبيعية تدعم الشفاء وتخفف الأعراض. شرب شاي الأعشاب المهدئة مثل الزعتر أو البابونج لتهدئة الشعب الهوائية. تناول العسل الطبيعي صباحاً، فهو مضاد للبكتيريا ومهدئ للسعال. الابتعاد عن المهيجات كالتدخين والروائح القوية التي تزيد من تهيج الحلق. التركيز على نظام غذائي غني بالخضروات والفواكه لتعزيز المناعة. تذكر أن جسدك يرسل إشارات ليحميك، والسعال المزمن قد يكون إحداها. بالوعي والرعاية يمكن استعادة الراحة والتنفس بسهولة أكبر. إذا ألهمك هذا المحتوى، لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ومشاركته مع من تحب.